السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما كده تكونوا بخير، وكل سنة وانتم طيبين، ويا رب يعود علينا الايام بخير. بمناسبة رمضان كريم، وكمان بمناسبة شم النسيم. احنا ما بنحتفلش بالعيد ده، باليوم ده يعني، بس احنا بنفرح اولادنا في البيوت. زي ما انتم شايفين كده، دي المنجقونة عمايل ايديا وحياة عينيا. زي ما انتم شايفين الشكل الجميل ده. لو انت عايز تعرفي المقادير بتاعتي، ولو انت عايز تعرفي انا عملت الكميه دي كلها ازاي، الكميه دي كلها مكلفتنيش 20 جنيه. يلا بقى، يلا بينا نخش جوه الفيديو ونشوف عملناها ازاي. بس قبل ما نخش جوه، عايزاكم تعملوا لايك واشتراك في القناه لو انتوا لسه مش مشتركين، وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد. وكمان عايزه اعرفكم واوريكم بنات الصغيرين عملوا احلى منجقونه بايديهم الحلوين، هوريها لكم. ودي كانت المنجقونه بتاعت بناتي زي ما انتوا شايفين. هم وقفوا معايا في المطبخ وعملوا كل واحدة عملت 2 زي ما انتوا شايفين كده. يلا بقى نخش مع بعض جوه ونشوف هنعمل مع بعض ازاي المنجقونة الحلوة الهايلة اللي انتوا شايفينها دي. يلا نبدأ المقادير مع بعض.